ليك يا ولد، ما بعرف شو بدي نادي له، يا ولد لك بس وقف لحظة، وقف. الحمد لله كرمت علي. كيفك؟ اسحب كرت، ليه ما عم ترد؟ اف اف، ورجينا شو سحبت. طب تعرفني؟ وليه ما عم ترد؟ بدك تفوز؟ بدك تربح؟ شو عم تعملي؟ كأنه عطلناك عن مهمة كتير كتير مهمة يعني. كنت شوي تانية امك حتنزل تكبه صح؟ طيب عم تكب زبالة. خلينا نقرب هيك شوي. اسحب لون. كأنك ما بتحكي، اسحب غيره، أنا عم لمح لك. كأنك ما بتحكي؟ لا بدنا نحكي. وين صوتك؟ لا تحكي أنت، ما قول ألو. ألو. عم بتطمن بس. طيب حعلق لك مايك، اتفقنا؟ يعني هذا المايك مشان صوتك، مو ما عاد تحكي، احكي سمعني يا أعلى. شو اسمك؟ معاذ. معاذ، ألين معاذ. معاذ أبو شو أنت؟ أبو حمزة. أبو حمزة. طلع لك 600,000 وطلع لك كرت free، شو بدك نجيب؟ فينا نجيب أغراض بيت، فينا نجيب شغلات عباله إياها حمزة. أبو حمزة ولا حمزة أنت؟ حمزة. إيه أبو حمزة. شو؟ شغلات جاية على البيت، شغلات للبيت. شغلات للبيت؟ حاضر، نشتري أكلات إلك؟ إيه لأنه أنا ما برضى تربح وما تجيب شيء إلك. اتفقنا؟ وين بدنا نكبه هاد ومشان ناخذ؟ احنا وين؟ وين؟ ما شايف سيد زبالة. قدام السيارة. تعال دلني وين حاوية الزبالة، يلا. قدام السيارة. تعالوا معنا، بدنا نعمل مهمة. طيب خدني من قدام، لا تاخذني من ورا أبدا. وين رايحين هلا؟ وين رايحين هلا؟ وين رايحين؟ تبغون الحجي ولا في عبوطة جبل؟ لا ممكن نروح لجبل. في عندي ولاد صغار. نحن رايحين على جبل. كبيتهم؟ وين الحاوية؟ إذا بتطلع مكبة لا لا تقلي هون عم تكب. هون هون؟ ليك. يا جماعة هو هون ما في بهالمنطقة حاوية؟ ليك ليك. وين؟ ورجيهم. بس والله ما بيصير هيك. ما في غيرها هي هون؟ طب إذا في هي بالنص يا جماعة ليه عم تكبوا حواليها بهي الطريقة؟ يلا إن شاء الله هيك المعنيين بالموضوع يشوفوا الفيديو. طيب هلا يا بدنا نودي السطل ونسأل ماما، اتفقنا؟ هيا بنا. وين بيتك؟ قريب هناك عند تكب زبالة صح؟ طب يلا تفضل. انت كثير سريع، بدك تستحمل انه انا ما بقدر امشي مثلك. تعال قرب علي، يعني بدنا نسوي اربعة بعض، ضاع الزلمة يعني. يلا انت بتعرف هون محل نشتري من عنده؟ حدلني صح؟ ياي ساكن هون؟ ما احلاهم هالشجرات. شو هيدا؟ عن جد حبيتهم. بتحس حالك هيك كفاية يعني. هون البيت، انا ناطرتك برا، بتسأل ماما بتقلها جودي العكش برنامج الكروت، إذا أنت بتعرفه قلها عليه. يلا ناطرة. هلا نحن ناطرين أمه لتجي معنا لأنه ما إنه يعني لتأمن عليه. ليك اجت. يلا تفضل يا ماما، معنا بالكواليس مشان تقلنا شو السمنة والزيت اللي بتحبوه. تفضل. مرحبا. شو السمنة اللي بتستخدموها؟ الأصيل. أي حجم؟ هاي؟ بس شوي هي متوسخة، معلش حدا ينزل لي إياها؟ ما في، لا تطلعوا بالتصوير. حسيت حتوقع فوقي. طيب خلينا ناخذ كمان زيت. بدك شي معكرونة بما انه نحن هون؟ طيب. شو النوع اللي بتحبيه؟ صدف. في نوع تاني؟ بدك سباكيتي؟ هذا أحلى أزرق. طيب ربندورة. طيب طولي ما بيسمح لي اخذ طلع. في حدا بس ينزل لي اياها. شعيرية بدك؟ عدس؟ برغل. وين البرغل؟ عدس احمر. برغل. هذا برغل ناعم. هي برغل ناعم. شو رجال البيت عم يجيب اغراض لاهله. تعال قلي شو بدك. طحين. طحين طحين، وين الطحين؟ شفت شي طحين؟ هي طحين. كم واحد؟ حاضر. كأني لمحت سكر، ولا هدول ملح اللي تحت؟ ما هي سكر. ليش؟ كم كيلو سكر؟ واحد؟ احنا همشناك من الحلقة، آسفة. كيف عضلاتها؟ خلاص ما حاسألها. لا لا ما رح انا ماني قدرانة ليه يقدر هو. خلينا نحطها هون لحظة، شو رأيك؟ هي السمنة صارت جاهزة. بتحب الاندومي؟ يلا ناخذ هاي. تحبهم كلهم؟ هدول؟ طيب تحبي طون سردين؟ حلاوة، بما انه نحن هون ناخذ حلاوة؟ حاضر. شوكولا بيحبوا الصغار؟ طيب كمان حاضر. طحينة. يلا. وجبنا بالبلا، جبنا بالبلا. خلينا نعبي سلة. بدك لباشكري؟ واخيرا حكيت. هي تنتين لباشكري. جبت. مشي الحال، سبقتك. طيب هي لباشكري. ناخذ شاي وقهوة لأنه حيبلش يخلص الحساب طبيعي. طيب خلينا ناخذ رز قصير، رز قصير ورز طويل. أنا عم قلها للأم وهي عم تقلي. طيب هلا الطاولة براكم. وينك؟ تعالي ما بتبين. بسكوت. بسكوت تكرم عينك، حط، انت ما بتسأل، انت بتعمل اللي بدك اياه. مرتديلا ناخذ؟ خدي لي الشاي والقهوة اللي انتم بتحبوها. هاي الشاي وهي القهوة. خلص انا برأيي بنرجع لكم بس نحسب لانه شكلنا شوي مطولين. ليك هون في بسكوتات، جيب اللي بدك اياه. ما كتير في اكلات طيبة هون للاولاد. تحبي الحليب؟ ما جاوبني. تحبي الحليب؟ اكيد. عشكولا؟ تعال ناخذ قنينة كبيرة. راجعين بس بنجيب 619. هذا شو؟ والله عنا علمك شو ما الريحة ببين. معاذ قبل ما نوصل على البيت بدي ودعك، اتفقنا؟ أنا كثير انبسطت معك، وأنت أنا كثير حبيت إنه أنت ما طلبت شيء لإلك، طلبت شيء لأهلك، وبدي تعملي bye صغيرة على الكاميرا. خجول شوي معاذ ما حكى معي.